لا لا لا، جيري بروهاسكا. اليوم فماش مونتاج وفماش intro وفماش الفازات وموف ولو فما. اليوم حزني وألمي كبيران، وبكل أساء وبكل يعني قلب محطم باش نحكيو على جيري بروهاسكا اللي نجم يكون أغبى مقاتل في ال UFC موجود، وخسر حزام light heavyweight بأغبى طريقة ممكنة في الحياة في العالم. ومانيش نحكي على الرحمة وانه كذا والبرغ وكيفاش، فما layer اخر، فما angle اخر لازمنا نغزروا منه للحكايه شباب. وباش نحكيو bien sûr على UFC 327 بكلها ك carte. Donc l'intro اليوم كما قلنا معناها بسبب الحداد اللي قاعدين نعيشوا فيه على خونا جيري بروهاسكا، مانيش معناها الاجواء ماهيش باش تكون حماسية برشا في l'intro. نتعداو طول الاستوديو التحليلي شباب. مع السلامة الناس الكل، ان شاء الله تكونوا بخير وان شاء الله جوكم سكالوب، ان شاء الله تكونوا فرحانين وعاملين جو مع ناسكم وحبابكم واصحابكم والناس اللي دايرين بيكم. جيري بروهاسكا، منين باش نبدا ومنين باش نحكي شباب؟ منين باش نبدا ومنين باش نحكي؟ منين باش نبدا ومنين باش نحكي؟ على السلامة ساعة désolé الايامات اللي فاتوا ما هبطش، كان لاحظتوا الجمعة اللي فاتت ما هبطش فيديوهات. Déjà حكيت في ال chaîne الاخرى بتاع الكورة اللي انا العباد يتفرجوا فيا bien sûr في ال chaîne الاخرى، اللي انا لاهي شوية ال période هذايا وعندي شوية مشاغل تاع حياة وما كنتش لاهي باش نجم نهبط des vidéos بال façon اللي كنت نهبط فيها. باش نرجعوا توا لل rythme نتاع العادة وباش نرجعوا للدنيا والدولاب واللابس، ونحاولوا bien sûr ال période الجاية معناها ان نرجعوا للنسق اللي كنا نهبطوا بيه، خاطر خدمنا خدمة باهيه période اللي فات. فيوات بداو يطلعوا، les interactions بداو يطلعوا، les abonnés بداو يطلعوا، كومونتيرات اهم حاجة بداو يطلعوا. هذا موضوع لازمنا معناها نحاولوا نركزوا فيه، خاطر كومونتيرات برجولية نحب ديما يكون فما نقاشات، نسمع راي العباد، تسمعوا رايي انا bien sûr. قداش من مرة كيما حكيت في ال chaîne الاخرى بالرسمي، قداش من مرة معناها يعطوني des commentaires فيهم حاجات انا بيدي نتعلم منهم، انا بيدي معناها يصير des échanges تاع des idées باهي. Donc نزلوا لنا على الكومنتات شباب، خاصة في الفيديوهات الجايين. UFC 327 تبقى واضحين معناها من غير حتى معناها كيما يقول صاحبي مونتا لا بس لا شيء، واحدة من أحسن les événements اللي صاروا اللي تفرجت فيهم معناها بدون عاطفة، معناها باش نحكيو بال logique وبالمنطق وبالواقع. UFC 327 absolute cinema، يعني fights بالرسمي، بغض النظر على اللي ربح est-ce que انا نحبه ما نحبوش كذا، فما فرجة. ونبداو على بركة الله. وين هي شوية به نبداو من هنا. اخر fight في ال early prelims، bon هما فما fights قبل، فما fight خونا ذايا فرانسيسكو برادو ولا شنيا كيفن جاستولم خسر مع فيسنتي لوكي، mais ذوما زوز ما تفرجتش فيهم خاطر العباد اللي تبعوا فينا على الانستغرام يعرفوا اللي نهارات عيد ميلادي وكون قاعد مع الدار واجواء. Donc بديت نتفرج وبدينا ال live من fight كريس باديا وماركل ميديروس. Fight يعني من انا خير كي بديت نتفرج من ال fight هذايا، خاطر برجولية ملا fight ملا fight ملا fight، وفات ب draw، فات بتعادل على خاطر مايكل ميديروس نحاولوا point، واللي normalement تكون نفس الحكاية اللي تصير في fight ايفلويف وليرون ميرفي، اما ذاك موضوع حكينا عليه في فيديو اخر. Presque نفس performance قريبه، مش aussi معناها ال fight هذيا كانت دموية اكثر، فيها striking اكثر، فيها يعني damage اكثر، مش كيما fight ايفلويف وليرون ميرفي، اقل شوية fight ايفلويف وليرون ميرفي، mais نفس l'approche خلينا نقولوا، واحد هز روندا الاخر هز روندا، واحد نقصت له point كذا، كي تعمل الحسبة تلقاها nul ال fight. Normalement fight ايفلويف وليرون ميرفي مشيت هكاك. العباد تحب تعرف رايي في الموضوع هبط عليه فيديو هكا في تهبط شوية تلقاه في راسي انا كي وبحذي راس ايفلويف بالكبير. كريس باديا وميديروس برجولية ال fight كان هززها ميديروس وعمل performance واو على الاخر، سيد في ال pocket يحارب، عنده striking رعب رعب رعب، ما يبعدش عليك، ديما pressure ديما pression ديما في وجهك، تاك تاك تاك، شوية les kicks، خبيث برشا في دي. كريس باديا كلي برشا ضرب برشا ضرب، mais جرينتا وقليب وما طاحش، عاونته فاست ال points اللي نقصت، mais معناها الحقيقة اللي عملوا ميديروس في ال fight يخليه حتى بال points يعني تقعد nulle ال fight ما يخسرهاش. Donc fight باهيه مقبلات بدينا بها ال card، وتعدينا بعدها لل prelims. تاتيانا سواريز و bon تروح البنات اللي علينا فيه، تاتيانا ربحت ماتيوس جامروت وريبوفيتش، والهنا ساسكت قليلا. انا واحد من الناس ريبوفيتش كنت عاقد فيه كما يقولوا معناها عاقد فيه دواره ولا كيفاش يقولوا. كنت مستفايل بيه خير. جامرود كاسح على الاخر، وذا مش بيها ما حبتش تمشي ذا، والله مش مني، راه نسيت l'UFC. جامرود كنت عاقد فيه نوار، plutôt اسمه هو ريبوفيتش، كنت عاقد فيه نواره، fighter ارجنتيني كاسح، ال record نتاعو تحفون، خسر مع نصرات في fight كانت قريبه على الاخر، وبرشا عباد قالوا لي هما غاروا عليه وكل شيء. رابح كيما قلنا تيرنس ماكيني، bon مش كيما قلنا، plutôt كيما نحكي، هبلت انا ça y est. ربح تيرنس ماكيني في الروندا الاولى، يعني ربحوا في الاختصاص نتاعو بالرسمي. كنت نستنى له في performance باهيه، وانه peut-être يعمل حاجة contre جامروت ويقرب اكثر لل fighters، معناها كيف نقولوا في ال lightweight، بدا يتلعب شوية بشويه. جامروت كيف كيف كاسح على الاخر، ال record نتاعو بالنسبة ليا من اكثر ال records اللي underrated في ال UFC. عنده ربح contre ارمان، الخسائر اللي عنده contre عظماء، خسر مع تشارلز اوليفيرا، عنده fight خسرها مع دان هوكر، بالنسبة لي انا ربحها ال fight هذيك، والخسارة الاخرى معناها ديما برشا في اول carrière، وظهر لي هما الخسائر عنده ثلاثة ولا max اربع خساير، معناها بالرسمي معناها record محترم على الاخر. ماتيوس جامروت ربحت finish في الروندا الثانيه، dominance totale من الروندا الاولى السيد، معناها كده اللغة نتاع جامروت كالعاده، grappling، control time في ال sol، برشا control time، فركس على submission قداش من مره، شوية ground and pound، تك من ال ground and pound تكوفري انت، يمشي فركس على submission، ترجع انت تخاف عسر، تك يرجع لك ال ground and pound شويه، معناها كيف نقولوا من صفحات وكتاب خبيب نورماغوميدوف، اللي هو كان bien sûr بالنسبة لي انا احسن واحد ينجم يعمل التكنيك هذايا. جامروت élite على الاخر في الموضوع هذايا، bien sûr مش في نفس niveau هو خبيب، يقعد ديما اقل شويه. Finish في الروندا الثانيه، fight باهيه، مش برشا فرجه اما تكنيك باهيه للعباد اللي مغرومه بال MMA genre وتتفرج، تحب تتعلم وتحب هكا تكابتي les techniques اللي يستعملوهم، فرجه باهيه خاصة بعد fight ماديرا اللي ريناها بكري. نتعداو بعد ال fight كيفن هولاند وراندي براون، fight خير شوية من fight جامروت، معناها امور فرجه وكل شيء، mais مش لك الدرجة نتاع نعطيوها نحن كم تاع 6.5 على 10 مستحبه. كيفن هولاند ربح ب décision في fight كانت باهيه مستحبه، يعني رينا فيها كيفن هولاند معناها اخيرا وبعد طول انتظار وبعد طول عناء استعمل les kicks، استعمل ساقيه، معناها fight بالرسمي هما الزوز ما شاء الله، الزوز بحبل هكا وحبل هكا ويتعاركوا، ومعناها ما déjà قلتها في ال live، ظهر لي زوز يستفزوني على الاخر بالطول وبالضعف، تحسهم بشير بن سعيد مطبقين هكا وعاملين هكا، ربي بقى عليهم ستر. en tout cas راندي براون fighter تحفون على الاخر، للعباد اللي ما عنديش عليه فكره، هو اللي خسر في اخر fight، قبل اخر fight لعبها جاك ديلا مادالينا قبل ما ياخذ title shot contre بلال محمد. ال fight هذيك déjà بداها عمل دقيقتين بهين على الاخر، من بعد عمل غلطه ومادالينا capitalisé على الغلطة هذيك وربحها ال fight في الروندا الاولى. mais راندي براون fighter باهي على الاخر، striker تحفون على الاخر، technicien برشا، mais كيفن هولاند يعني كانت عنده الاياد العليا في ال fight هذيا. الروندا الاولى كانت قريبه، الروندا الثانية هي اللي كانت معناها كيف ما نقولوا فيها dominance اكثر بالنسبة لي انا من كيفن هولاند، خاصة في ال control time عمل كان مانيش غلط فما choke حب يعملها وقعدت فيها برشا، معناها كيف ما نقولوا حب يعمل ظهر لي كان مانيش غلط ninja choke، وقعدت في ال position هذيك برشا، contrôle راندي براون. ومن بعد كي قاموا تحس ال confiance بدات تزيد عند كيفن هولاند، striking ولا خير ولا يلقى اكثر. والروندا الثالثة كانت bon متواضعة شوية من الزوز، mais معناها كيفن هولاند كان déjà حدا كي نشوفوا لهنا total strikes ما فماش في بالي significant strikes قد ايه، 14 17، mais معناها ما فماش برشا خدمه، malgré تتسمى هذه fight مش normale على الاخر par rapport ال fight اخرى باش نحكيو عليهم بعد، واصبر هاني جاييهم خاطر هذوكم الزوز انا جايهم. كيفن هولاند ربح décision، fight مع محترمه، ça va مقابله به. لهنا ندخلوا في الرسميات. خويا ارون بيكو، يا خويا ارون بيكو، خويا انا ندين لك باعتذار رسمي خويا، اعتذار رسمي من عند خوك الهادي ذي، ما في حد شيء. انا بعد fight ليرون ميرفي برجولية قلت سيد هذايا بسط رشق، ما نكذبش عليكم خويا، انا بعد ال elbow اللي كليه contre ليرون ميرفي في ال fight هذيك وطاح كدس، انا قلت بسط رشق ليرون ميرفي. جي فيك fight بيتبول وبرجولية الخو ورا معناها niveau حاجة معناها ما بالرسمي فرجة متعة. ارون بيكو كان يكمل في النسق هذايا في ال featherweight باش يقلق برشا اك ال contenders، خلينا نقولوا الخمسة الاولانيين. ما شاء الله physiquement خويا taille تحسها متاع ال featherweight، طول هكا. موش طويل وماشي له في الضعف، طويل وما شاء الله فما الفرصة باش ينجم يطيح. باتريسيو بيتبول كان ما جاتش عنده جديق ما شاء الله ويقبل برشا ضرب راهو طاح KO ما فيهاش ال fight هذايا، mais ما شاء الله خويا عنده جديق يا لطيف، technicien على الاخر. نحب ال fighter اللي ديما يخدم ويديه هكا، يديه في وجهه ديما يكوفري، تحس روحك à l'aise وانت تتفرج فيه، ما فماش ال risque نتاع ينجم ياكل ضربه خاطيه في اي وقت، ديما مكوفري على وجهه، technicien ما شاء الله، ال takedowns موجودين، striking موجود، خبيث، jab خدامه، ديما يقيس في ال distance، ما شاء الله performance كاسحه على الاخر. الروندا الاولى كانت قريبه شويه، خاصة ال partie الاولى كانت هكا فيها اخذ وعطاء، الى ان كان مانيش غالط زاد ارون بيكو تك عطاه يمين، جابوا كدس شوية اللوطه الاخر بدا يدهمك، ومن غاديك ارون بيكو خويا خذا المشعل في ال fight كامله، شوية takedown وات، تك striking. نشوفوا شوية significant strikes شنو صار فيهم. 22-17 في الروندا الاولى، الروندا الثانية نتصور باش تكون اكثر برشا، 49-19 ما شاء الله. فماش حتى pourcentage 64-58، bon مش بعد برشا اما ça va. 61-48، لهنا 30-13 total strikes باش تفهموا الفرق، 29-13، يعني ما شاء bon مستحق بيتبول يعني مخرج 13 strike كلهم significant strike ما شاء الله. Total strike 30، significant strike 29، 61% نتاع شنيا ذي؟ ساعات site ال UFC يبدا داخل بعضه على الاخر، ما تشوف ارقام غريبه، mais خلينا نقولوا اللي ال pourcentage ات ينجموا يكونوا مش صحاح شويه، mais significant strikes ال nombre نتاعهم واضح. Dominance totale من خونا ارون بيكو اللي في كل روندا كنت نقول اللي c'est bon باتريسيو بيتبول باش يتيح KO معناها. السيد ما شاء الله بيتبول بالرسمي مش تفادليك. ارون بيكو ينتصر ب décision زاد حتى هو ب dominance totale، unanimous decision. ونتعداو لهنا للرسميات خويا ونبداو في ال main card، كاب سوانسون contre نيت لاندور. ما التو عرفت نطق اسمه ذا وسمعت ولاني 20,000 مرة، وسمعت المعلقين وسمعت DC وسمعت جورك، اما التو ما نعرفش. انا نقرا، انا نشوف double V و D و H و R وبرشا كذا، وواحد ابيض وعني زرق، تحسه ماك الجيش الالماني نتاع الحرب العالميه. نقرا لاند هوفر تحسه ما يجي كان هكاك. كاب سوانسون واحد من الاساطير نتاع ال UFC، fight الاعتزال نتاعو وعمل فيها performance، finish في الروندا الاولى، دقيقة même pas 4 دقائق. معناها انا ننصح اي، plutôt نتحدى اي واحد ما يعرفوش ال fighter هذا شكون، يقول لي قداش عمره توا ويمشي يثبت في قداش عمره قداش من بعد، وانت برا تصدم وحدك، كان مش نقول لك حتى شيء. تفرج فيها ال fight هذايا، برا عاود شوفها وبرا شوف قداش عمره ال fighter هذايا في توا معناها كي اعتزل، و est-ce que تقول لي est-ce que العمر اللي تشوف فيه وال physique وال explosivité وال rapidité وال strength وال technique اللي قاعد تشوف فيه وخاصة ال explosivité يقابل العمر والا لا خويا؟ وانت احكم وحدك. السيد بالرسمي ما شاء الله عليه. برشا عباد ما في بالهم زاد اللي كاب سوانسون في ال record نتاعو عنده ربح contre داستن بواري، عنده ربح contre تشارلز اوليفيرا وقت اللي كانوا ذر معناها في اول carrière هم، هو بيد وقتها مازال في اول بدايات. كاب سوانسون عنده 19 سنة في ال UFC، يعني من السكان الاصليين نتاع ال UFC. ال carrière نتاعو pro في ال MMA اكثر من عمر روساس جونيور تشيويوي. يعني روساس جون معناها كاب سوانسون بدا يكومبيتي pro في ال MMA في حياته بعد تولد روساس تشيويوي جونيور. كاب سوانسون وقتها déjà يكومبيتي pro، قرا كذا، دخل المكتب، دخل التحضيري، دخل روضة. كاب سوانسون مازال يفايتي pro في ال MMA، دخل lycée، دخل fac كذا، ولا يكومبيتي pro روساس جونيور، وكاب سوانسون مازال يكومبيتي pro، ولاو زوز مع بعضهم في ال UFC، وكاب سوانسون يكومبيتي pro. اعتزل في ال fight هذايا. نيت لاند هوفر تفرجت في شوية fights كي حليت عليه الكتاب قبل l'événement، يعني متعارف عليه انه presque في ال fight وات نتاعو الكل يقبل ضرب، plutôt مش يقبل ضرب، ياخذ وقته باش معناها كيف نقولوا باش يدخل في الطرح، مش ماك ال fighters كيما par exemple تيرنس ماكيني، كيما هذوكم، كيما خمزات قبل يا حسرة dans le temps، طول agressif، تاك تاك تاك، ما تفهم حتى شيء، يدخل معناها ما موش حتربي في باله. نيت ياخو شوية وقت، لاند هوفر ياخو معناها شوية هكا تاع زعما جسين نبض كذا. كاب سوانسون تعطيه فضوه نتاع وقت باش زعما تقرا فيها يهبلك، خاصة كي يبدا فما فرق في ال explosivité بيناتهم. كاب سوانسون تك تكون قاعد انت لهنا وهو غاديكا، تك يلكعك ويرجع، explosif مش normal ما شاء الله عليه، والفرصة موجوده. لاند هوفر. تك من الاول بدا يجس في النبض، كلي شوية معناها يمينات شوية يسارات، تك تمهمش ما فهم حتى شيء، ما لقاش وقت حتى باش يريكوبيري. كاب سوانسون كابيتالايزا على التمهميشه اللي صارت له. Finish كاسحه على الاخر، علق الصباط من بعد plutôt علق الجواندويت نتاعو. ودعنا واحد من السكان الاصليين نتاع ال UFC، خلى legacy كبيره. ان شاء الله فرحوا بيه خويا وعطاو فلوس باهيين وكذا بتاع اعتزال. Finish مستحبه، fight باهيه بالرسمي، fight باهيه على الاخر، finish باهيه على الاخر. بدينا فيها ال main card، نتعداو من بعد جوني وولكر ودومينيك ريز، زوز fighters معروفين بانهم معناها ديما يطيحوا KO ولا يربحوا KO، وديما agressif وديما بونيا وديما striking. وقلنا ça y est، بدينا ال main card fight باهيه، بعدها باش تجي fight باهيه، وذوما زوز مهبل وذوما كل شيء، وتعدى افشل fight يمكن تتفرج فيها في العام كامل، مش في العام كامل، يمكن في ال5 سنين الاخرانيين. اخيب fight فرجت فيها في حياتي بدون نقاش. Bon، مش لك الدرجه، واحدة من اخيب ال fight فرجت فيها في حياتي. تقعد معناها بالنسبة لي انا fight خمزات ودوبليسيس و fight اسلام ومادالينا و fight زاد هولوي واوليفيرا، هذوما معناها ما شاء الله معناها ماخذين مراكز عليا. ال fight هذيا تنضم لهم زاده معناها ما غير مقدمات، تدخل ترفس، تعرف تدخل تدز الباب بساقه وتدخل في البيرو نتاع افشل fight فرش، fight داغستانية، بمعنى fight برعاية داغستان، برعاية Control Time، برعاية كل شيء هذاك الكل اللي انا ما نحبوش اما في striking. ولهنا باش نوريكم مرة اخرى اللي انا ما عنديش مشكلة مع ال grappling وما عنديش مشكلة مع ال lutte، انا مشكلتي مع ال fights اللي ما يفرجوش. هذوما زوز strikers، ال fight ما كان فيها حتى takedown attempt. Bon، فما واحدة من جوني وولكر وما خطفتش، صفر. Fight فاشلة والم وخايبه على الاخر، وهاني نقول اللي هي fight فاشلة والم وخايبه على الاخر. ودومينيك ريز وجوني وولكر اصلا normalement انا كان جيت arbitre حتى واحد فيهم ما يربح، يخسروا الزوز، زوز يروحوا بعد ال fight، يروحوا بال UFC اصلا. C'est bon، سلم عليهم تاك، حتى التسليم ما نسلمش، روح شويه، لا قلت كلمة زايده، روح انسحب في امان الله. زوز قعدوا دومينيك ريز هكا كي يتحمس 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 يزيدها par exemple front kick. انا تو عملت front kick، ما تنجموش تشوفوها ساقي خاطر اللوط. يتحمس مش normal، يزيدها front kick ولا spinning kick، هذيا كان معناها مش normal، كعبه ولا زوز في ال fight من بعيد، زوز هكا zéro damage. فما روندا كان مش غالط ظهر لي فيها total 19 total strike، 17-10 الروندا الاولى total strikes، 13-9 الروندا الثانية total strikes، 12-5. ارقام تحشم، ارقام تاع روضه، عركة في الشارع بين زوز ما يعرفوش يعاركوا يخرجوا فيها total strikes اكثر من هكا. Fight براسي ما نحبش نحكي عليها برشا خاطرها الم من الزوز. Malgré هذا الكل، انا كي تفرجت في ال fight كنت نرى اللي هما زوز حقهم خسروا، اما جوني وولكر normalement حسيته هو normalement يهز ال fight، عطاو دومينيك ريس ما فهمتش علاش. Normalement زوز يخسروا، ما نزيدوش نضيعوا عليها برشا وقت ال fight هذيك. نتعداو الوحدة من كان مش احسن fight تنجم تتفرج فيها في حياتك في ال UFC، واعي ما اقول عند كلامي، متحمل مسؤوليتي. ال fight هذه تنجم تكون احسن fight في تاريخ ال UFC من غير حتى نقاش. ال fight هذه تنجم تكون احسن fight في تاريخ ال UFC، واعي ما اقول وعند كلامي. مش جوش هوكي تتخلر فس قول وفعل، قول وفعل، قول وفعل. واللي يجيني من بعد يقول لي راهو جوش هوكي cringe ويقول في جمل درا كيفاه وما يعرفش يكلاشي، السيد كان ما يعرفوا حد تخلى لعب زوز فايتوات في ال UFC، ربحهم بطريقة تحفونه على الاخر في division ميتا وما فيها حتى حد. جي contre كورتس بليدز اللي هو الخامس في ال heavyweight division، وجوش هوكيت اصلا مش موجود في ال ranking، مش موجود، ما فماش. بني beef من حتى شيء، من حتى شيء، كان قاعد مشي شري عركة مع السيد هكاكا، خلى العباد الكل تركز مع ال fight نتاعو. مشي جيت ال fight عمل ممكن احسن performance تنجم تشوف في ال heavyweight، ما في حتى نقاش. ال conversation نتاع انه هذه احسن fight في تاريخ ال heavyweight في ال UFC مش conversation اصلا، خاطر في السور ما فما حتى fight صارت في تاريخ ال heavyweight خير من ال fight هذايا. نحن تو نحكيو على est-ce que تنجم تكون peut-être واحدة من احسن كان مش احسن fight نجم تفرج فيها في تاريخ ال UFC. معناها العباد تقول اللي هي فاتت روري ماكدونالد مع ماكدونالد وروبي لولر، يعني نحكيو على niveau نتاع heavyweights، 214 total strike ل 181. ونأكد لكم اللي اصلا الارقام هذيا غلط، معناها انا بالرسمي نجم نقول لكم اللي ممكن وحده. جوش هوكت وحده عنده 200 250 total strike خرجها، كيف كيف كورتيس بليدز. يعني niveau متاع volume عالي برشا، fight كلها striking à part peut-être ثلاثة takedown وات عملهم كورتيس بليدز، نجح في واحدة وفشل في زوز ظهر لي. اللي هم ما شاء الله فشل في خمسة ونجح في زوز. Damage مزوز، malgré كورتيس بليدز هو اللي كان معناها كلي برشا damage في ال fight هذايا، وجهه تفسخ، malgré ارزن من جوش هوكيت ظهر لي ب 12 كيلو واطول منه ما شاء الله ظهر لي ب 10 سنتي، يعني différence في الميزان بيناتهم كبيرة على الاخر وفي الطول مستحبة على الاخر. و malgré هذا الكل بالضرب اللي كلاه جوش هوكيت ما طاحش KO، كورتيس بليدز كيف كيف ما طاحش KO، اما تضر برشا، وجهه déjà تفسخ. جوش هوكيت performance للتاريخ، يعني بالرسمي حتى الكل في الكل كان قد كلامه قول وفعل. ما حبيتش نضرب على بالقوي باش ما نطيحش تليفون ونترزي فيه ونرجع الفقر. شو نقول لكم، احسن fight في التاريخ ما نعرفش، ما نحبش نعطي راي توا فيها ال fight وانا مازلت جديد، معناها l'événement مازلت نفكروا هكا، معناها مازلت سخونة الحكايه. نركش شوية à tête reposée، نعاود نتفرج فيها ال fight بعد هكاك، نقولوا نحن نزيدها الجمعة هكاك، نعاود نتفرج شوية fights قدم باش نبدا à tête reposée ونقول لك. اما مما لا يدع للشك مرشحة باش تكون واحدة من احسن ال fights في تاريخ ال UFC واحسن fight في تاريخ ال heavyweights بصفة عامة. بتتخيلوا ال fight اللي عملها ستيفن اسبلاند زاده؟ ليه والله ليه، حتى fight ستيفن اسبلاند بالنسبة لي ما ترتقيش لل niveau هذا. fight للتاريخ. جوش هوكيت بعد ال fight هذيا بشويه، يعني وذا باش نهبط عليه فيديو normalement بقدرة ربي، تزيد لل White House card ولا باش يلعب contre ديريك لويس في ال White House card، باش تولي هي fight في ال main card. Bon هي فما كان main card هكا في ال White House card، donc بخلاف الستة fights هذوكم ال fight اللي تزادت هي fight جوش هوكيت contre ديريك لويس في ال White House card. سمعنا déjà ال période اللي فات الكل اللي ال White House card بتدخل باش تتزاد لها fight، باش تتزاد لها fight. جوش هوكيت بعد ال performance اللي عملها contre كورتيس بليدز، هو امريكاني déjà بالقرطله تاع امريكا والسرويل تاع امريكا، trash talker مش normal contre ديريك لويس، fighter امريكاني محبوب على الاخر في امريكا. زوز heavyweights en général fights نتاعهم يفرجوا. توا pour le moment جوش هوكيت عمل ثلاثة fights في ال UFC الكل فيهم فرجه، يعني normalement absolute سينما باش تعدى ال fight. جوش هوكيت خويا تحية احترام وتقدير، باش نهبط عليه فيديو spécifiquement période الجاية، استناو شباب في ال chaîne. نتعداو ال fight اخرى تحفونا على الاخر وشخت عليها خويا وانسان برجولية زاده حتى قول وفعل خونا باولو كوستا. لحظة برك، شنو هي الفاز هذيا؟ تاك نرجعوا لهنا. باولو كوستا وازامات ميرزاكانوف. للاسف ازامات ميرزاكانوف اللي fighter يعجبني على الاخر ونحبوه برشا، وفرد عيد ميلاد انا وياه اللي هو نفس النهار اللي صار فيه l'événement هذايا وحلينا فيه ال live، تقعقع تقعقع مش تقعقع، جي قدس مش جي قدس. اش باش نقول لكم شباب، يعني ما فيشو باولو كوستا vintage باولو كوستا. باولو كوستا يعني السيد ما تخلم شرجي. كيف كيف تحية احترام وتقدير لباولو كوستا اللي هو من fighter كان في division اخرى طلع لل light heavyweight. السيد حتى حد ما كان مركز معاه، شري beef من الحيط مع ازامات ميرزاكانوف اللي هو كان undefeated وعنده يسار تك تجيب الناس الكل اللوطه، شري معاه beef حتى روحه في situation تاع انه ينجم يخسر ويولي ضحكه في ال UFC، وخاصة اللي هو ال période اللي فات قاعد يخسر وما عنده مده ما ربحش. باولو كوستا عمل beef خلى العباد الكل مركزه معاه، خدم ازامات ميرزاكانوف وعمل deliver اخوي، deliver اخوي، مش كيما شون ستريكلاند مثلا. انا علاش نعيب عليه شون ستريكلاند اللي هو ساعات يعمل beef كذا trash talk كذا تك ومن بعد خويا عدي fight كي وجهه. باولو كوستا pour le moment وجو شوكيت خاصة عملوا خويا performance ات كاسحين على الاخر. Point نسيت ما حكيتوش في fight جو شوكيت و نسيت نحكي عليه في الفيديو اللي باش نهبطوا عليه هو وعلى ال trash talk وعلى ال UFC White House card وال fight اللي تزادت. اللي trash talk اللي صار هذاك وال provocation اللي صارت خليت كورتيس بليدز بيدو يبرفورمي مخير، وهذا point اللي قلت نزيد نحكي فيه بتعمق اكثر في الفيديو اللي باش نهبطه. انت كي تبدا تلعب contre fighter هو شيري معاك beef بالطريقة هذيك وكلاشيك بالطريقة هذيك وتحسه هو رابح وال fight قريب توفى، والا حتى كان انت رابح وهذا ال fight قريبه، ماكش باش تخلي انك تمشي par exemple تعمل takedown كذا وتحاول تعمل، باش تقعد ديما في مخك ال fighter هذا يخرجني في السوابع fight كاملة جو شوكت ويخرج له في صباع الوسط ويتعارك معاه ويضربه تك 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 ويخرج له صباع الوسط شوية اللي خرجت لكم سامحونا جميع صباع الوسط تك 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 ويخرج له صباعه تك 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 بونيات تك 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 ويخرج له صباعه. انت mentalement بيدك باش تتشنج وشوية تحب تخرج ما اكثر وتحب تفايتي ما اكثر. كيف كيف باولو كوستا وازامات ميرزاكانوف، فما لقطة صارت ظهر لي كمان شغلت eye poke والا حاجة خلتهم يسيبا، معناها يجي l'arbitre يسيباريهم على بعضهم. اي ازامات ميرزاكانوف كلي ايبوك. ازامات ميرزاكانوف كي تشوف فيه قاعد يخزر باولو كوستا كيفاش مغلغل عليه وماشي له طول يجري وال arbitre يبعد فيه، هذاك الكل الغل هذاك من ال trash talk اللي عملوا باولو كوستا، لعب له على ال mental. وباولو كوستا هو بيدو متشنج ويحب يبرفورمي بالكدا. fight باهيه malgré يعني كل شيء، باولو كوستا كان خير ولا بالرسمي performance يعني vintage على الاخر. يعني باش نقولها باولو كوستا نجم يقلق في ال light heavyweight. مانيش نحكي bien sûr على ال champion معناها، ما ينجم يقلق ال contenders بال performance هذايا وبال niveau هذايا. صحيح تقعد لازمات ميرزاكانوف OK موش طويل برشا par rapport ال fight تاع ال heavyweight، راجل كبير يتسمى plus ou moins كذا مبطبط، ماهوش معناها كيف ما نقولوا كيما déjà راكم تشوفوا في البدنات ما شاء الله في الفرق بيناتهم. يقعد fighter كاسح على الاخر، fighter خفيف mais في نفس الوقت عنده فرصة معناها وروسي وكذا، معناها ما غير ما نزيدو ندخلوا فيه en détail، كلنا نعرفوا اللي حكيت عليه برشا ازمات ميرزاكانوف قبل، fighter كاسح على الاخر. كان باولو كوستا نجم يعمل هكا مع ازمات ميرزاكانوف، وكان ينجم يعمل performance من النوع هذايا مع fighters اللي بديو اطول شويه، عندهم reach اكثر شويه، باولو كوستا نجم يقلق على الاخر، خاطر برجولية ورا niveau محترم على الاخر، دراية exceptionnelle بال mouvement تاع l'adversaire وبال انت شنيا داير بيك، game plan حلوة على الاخر، body kicks هبلوا body kicks. déjà ال head kick اللي تاح بها KO ازمات ميرزاكانوف بلديها باولو كوستا بال body kicks، fight كامل وهو تاك يسبامي فيه بال body kick اللي توجع على الاخر، تك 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 تك. المرة الاخرى كيفاش طيحوا KO، بدا بال mouvement تاع body kick، الاخر عمل هكا تك طلعها high kick، كي بلوكيها كسر له يده ومن بعد طاح كي الباتين، بدا يعمل هكا ميرزاكانوف بدا يطيح طاح جاي كدس، مش طاح جاي كدس، هو بدا يعمل هكا ويطيح، ومن بعد شاف باولو كوستا قدم، يا اخي ما نعرفش انا حسيته طاح وهو مش استسلم، اما حس اللي c'est bon كان باش يزيد يكمل فيها ال fight خويا باش بعد يموت ولا ما نعرفش، تشدوا كوستا خويا يفتحوا من بعضه، طاح و plus ou moins معناها تسمى TKO، مو مش تسمى TKO، هي TKO معناها بقى مش هكا TKO كل تك، بعدها جي l'arbitre وهو الاخر ليه l'arbitre كي قص ال fight والاخر طاح فايق شوية ازمات ميرزاكانوف، موش دايخ جملة معناها ولا موش اللي مراوش، بقى انت بيدك من الوقفة والطيحه اللي عملها تحس اللي هو ça y est ما عادش ينجم يكملها ال fight، معناها بدا كله يعمل هكا ويترهوج. باولو كوستا خويا شابو ليك، performance محترمه، وحتىش لهنا نتفرج وشيخ وقلت ملا عيد ميلاد عليك يا الهادي، ملا عيد ميلاد عليك يا الهادي. فايتوات ما شاء الله، نجم نكونوا تفرجنا في احسن fight في تاريخ ال heavyweight. باولو كوستا يرحم والديه، كاب سوانسون يرحم والديه، اسمه نتاع ال early prelims اخر fight اسمه ذاك ماديروس ولا اسمه، يرحم والديه، fights باهين على الاخر. جيري بروهاسكا باش يجي باش يكملها، باش هكا باش ينورنا، باش يكملها، باش يعمل حاجة محترمه. ليه ليه اختر له خويا، احكي معاه انت. خونا جيري بروهاسكا حب يخرى لي في كيفي خويا، سامحوني في الكلمه، جي قال لك ليه انا هادي ما لازموش يشيخ، ما لازموش يتفرهد، ما لازموش يحتفل، ما لازموش يعمل كيف، ما لازموش ليه، فهمت؟ ما عندك هو بن حميده حكموا نهارتها، قالوا لك انا هادي عنده عيد ميلاد لازمو معناها هكا يبدل الجو كذا، نفرحوا بيه، يربح جيري، تربح المكشخة، نعملوا كيف، نحتفلوا جو. ليه؟ بالطبيعة ليه هادي ليه مش مكتوب عليه الحكاية ذي، مش مكتوبة في القضاء والقدر نتاعو، ليه ما يفرحش ما interdit عليه الهادي، فهمت؟ جيري بروهاسكا fight contre كارلوس اولبرغ، كارلوس اولبرغ كاسح على الاخر، محترم، fighter بالرسمي، عنده ال record نتاعو ظهري 9-1 وقت ولا 8-1 في ال UFC. معناها ال fights نتاعو الكل يربحهم presque بنفس الطريقه، وكما يقول بروس لي انا اهاب الرجل الذي يملك يتدرب على نفس تحاسيل، انا لا اهاب الرجل الذي يمتلك 1000 ضربة، بل اهاب الرجل الذي يتدرب على نفس الضربة 1000 مرة. حسيلو فهمتوني شنو نقصد. كارلوس البرغ خويا عنده كروشيه يسار وعنده تكنيك باللي يسار مش normal، هك jab وال crochet يسار على الرجعة مع بعضهم فرد mouvement، تاك تاك قاع بها presque شطر اللي لعبوا contre في ال UFC، وشطر الاخر طيحوا بكروشيه يسار طول. يعني السيد يعني كروشيه يسار، سلام عليكم كروشيه يسار ما عندوش، فهمت؟ déjà يبدا يوقف معاك حتى ترعيشاته الكل هك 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 ديما كروشيه. يعني انت 90% من اللي معناك اذا كان انت تبلوكي الكروشيه يسار وتخلي اليمين، تخلي يمينك في وجهك وتبروتكتي ال partie هذه من وجهك وتخدم حتى بغير يد، تخدم حتى هكا، 90% من اللي نجم يعملوا كارلوس البرغ وهو في صحة جيدة، déjà انت 90% من ال threat نحيته. فما بالك انت اللي دقيقة لاعب كارلوس اولبرغ تضرب وحده، يكون قاعد يقف يعفس على ساقه وركبته ligament ولا شنيا يصير وركبته تترشق بسيق برك سي. متفاهمين؟ يعني انت تلعب contre انسان عنده ساق ساق وكاو. كان كملت الروندا، اصلا كملت الروندا كاو، ما صار حتى شيء اخر، juste خويا وكارلوس اولبرغ وقف عمل هكا، جي برواسكا وقف عمل هكا، ما زيدوا حتى شيء بعدك الدقيقة اللي صارت تضرب، juste وقفوا هكا وفات الروندا. باش يدخل طبيب باش يشوف ساق كارلوس اولبرغ، باش يوقف ال fight وجيري بروهاسكا يربح. ما نجمش يكمل ال fight بساق برك. هذا يعني نحكيو انت كنت تنجم تربح ال fight وتقف juste، يتو ما نجمش يمشي، انت تقف وتمشي تشد coin، تقف تكملهم ال4 دقائق ولا قداش عليك، تواقف على السلامه، سوي ça va صح خويا الباهي ربي يخليك، يعني ولا 4 دقائق يدخل الطبيب باش يوقف ال fight، ماكش باش تكمل. جيري بروهاسكا خويا خطر له، قال لك انا باش نربح fighter مضروب؟ ليه خويا، انا باش نعطيه فرصة باش يفايتي. جا وقف قدامه خويا وقال له، كي بدا يشوف في كارلوس اولبرغ يتحرك بالسيف وبدا هكا تحس كل ما يجي باش يعمل خطوة تحس هكا ساقه وبدا يعمل في grimace ات بوجهه، ومرتين تك هكا درا كيفاش مع low kick، طاح مرتين مع عند جيري برواسكو 3 مرات ب low kick ات، وتحس ال mouvement كذا. جيري حس اللي فما مشكله، قال له اقعد في بلاصتك تو نقفوا خويا، تو نخدموا مع بعضنا عن قريب. معناه يعني هو حب يعطي فرصة لكارلوس اولبرغ. باهي، هل الحكاية هذه هي اللي خلت جيري بروهاسكا يخسر 100%؟ لا، اما عندها دخل. تقول لي علاش ليه هذه؟ قد تركز فيها ال fight، جي بروهاسكا حتى بعد ما فاق اللي كارلوس اولبرغ ساقو ضربت، عاود ضربوا عليها برشا مرات، هذا ما نجموش ننكروه، هبلوا low kick ات. متفاهمين؟ متفاهمين. OK، جيري ما نجمش يكون فيها من nature نتاع الضربة شني، ما يعرف اللي فما ضربه في الساق وضرب low kick ات، mais في نفس الوقت فما التخميمه كم تاع adversaire قاعد يتضرب، donc اكيد التمهميشه هذيك هي اللي خليته يخمم انه بتخذي confiance اكثر من اللازم تك. ومعاه هو ما شاء الله ما يعترفش بحاجة اسمها garde. جيري بروهاسكا garde ليه؟ قال انا جيري بروهاسكا garde. garde معناها garde؟ ما نعرفش. يخدم هكا جيري بروهاسكا، يديه ورا ظهره ويخدم، تخدم هكا ويرجع هكا، ما عندوش garde، فهمت؟ جي وقف قدام كارلوس اولبرغ اللي هو اطول منه وعنده reach عليه، وقف في وشه ويقف يخدم معاه هكا. والبهامة واللي يغيظك اكثر من هذا الكل، اللي كي وقف قدامه كارلوس اولبرغ رعشوا 3 مرات بنفس الضربة اللي طيحوا بها KO. 3 مرات وقف قدامه كارلوس اولبرغ يعملوا هكا، الرابعة خرج هذا الكروشي جابوا قدس. يعني انت لهنا ساسكت قليلا، معناها قال الاخر شنو باش تعمل انت اكثر من هكا يا معناها ما لما نقولوا هنا بير معناه، ولكن معناه انت لهنا العوامل الكل قدامك، عوامل ربي الكل قد انا شنو نعمل، فهمت؟ انا مقتنع اللي هو السبب الاساسي لخسارة جيري بروهاسكا هو عيد ميلادي، اقتنعت معناها، خاطر هذه ما فيهاش، هذه انت القدر والقضاء وذوكم الكل جابوا لك ال fight، قالوا لك اربح، فهمت؟ اربح، قالوا لك اربح، سيد تضرب، c'est bon. جيري بروهاسكا ما شاء الله معروف، ما خسر contre حتى حد عنده فوق ال10 سنين à part اليكس بيريرا. يعني ال fight لا ال UFC الكل تحبك، fans تاع ال UFC الكل يحبوه، كارلوس اولبرغ خويا ما يحبوش، ما عندوش fan base. يعني انت الليلة ليلتك يا اللمعي، قال شي الاخر، فهمت؟ ظروف ربي الكل والالهة واللي تحب عليه انت الكل قالوا لك عيش حياتك. جي بروهاسكا خويا غزر لل emploi، غزر للوقت، غزر كذا لل date، قال 12 افريل اليوم نجمش نربح ونفرح يدي معاي ليه. donc جيري بروهاسكا خسر بطريقة باخيب سيناريو نجم تخسر بيه. mais على فكرة راهو فما حاجة ما خمناش فيها نحن، اللي كارلوس اولبرغ كان يصح الاخبار والحكايات اللي قاعدة تحكي توا، اللي الضربة نتاعو خطيرة واللي هو باش يبعد عام normalement على l'entraînement وكل شيء minimum زاده، donc باش يفيكيتي ال title اللي هو مازال كي خذاه. وشابو على فكرة الاولبرغ بالرسمي شابو على الاخر، اللي هو بركبه بسيق برك plutôt ما ايسش وكذا. يعني نحكي هذا الكل صحيح نحب جيري على الاخر، mais راهو كيف كيف العاطفة ما نخليهاش تحكم وما نخليهاش هي معناها كيف نقولوا تاخو تخلي تعميني على الواقع وتحميني على الصحيح. كارلوس اولبرغ respect و chapeau صاحبي، وما تنجمش تحيلو ال mérite خاطر بالرسمي. عمل حاجة واو على الاخر، انك معناها بسيق برك تقف، ما تسلمش، تفركس على finish وتلقى finish contre fighter كيما جيري. bon fighter bon صحيح هو مدتك وجهه وقال لك شدها وشدها ضربني، اما صاحبي mentalement حاضر، ركزت على روحك، خدمت، تك لقيت ال finish نتاعك، bravo، mérite وما نجم ينحي لك حتى حد الحكاية هذيا. جيري خويا عنده فرصه، وعندنا فرصة تو باش نشوفوا جيري contre انكالايف، خاطر معناها نحن نخمموا بال logique، شكون فما في ال light heavyweight باش يكومبيتي توا على ال title؟ اليكس بيرا مشي، انكالايف هو ال title، هو ال champion اللي قبله. اسمه دومينيك ريس معناها مستحيل كان peut-être كان ربح اليوم بطريقة مش normale ولا ربح ب finish في الروندا الاولى ولا عمل حاجة مش normale نحكيو. fight كيما اليوم مستحيل ياخذ بعدها معناها title shot. خليل لامتي جونيور بعيد عليهم زوز في niveau، اقل منهم. معناها بيعجبني fighter هذاك على الاخر، mais موش في niveau جيري، وريناها ريناه contre جيري شو عمل، عمل روندا ونص بهين، من بعد جاجا. كارلوس البورك يشد نتصور خليل لامتي جونيور يقعقعوا بثكي، مش في fight نجموا نشوفوا فيها برشا الم وبرشا قلق وكذا، خاطر كارلوس البورك يخليك تخدم وكل شيء، وعادي باش يخلي معناها خليل لامتي جونيور يبير ومن بعد يلقى له كل crochet صار يجيبوا حتى هو اللوطه. ما قعد حتى حد اخر ينجم معناها اذا كان فما vacant title وشكون باش يلعب على ال vacant، شكون خير من number 1 contender اللي هو مازال يلعب على الحزام، وشكون خير من ال champion القديم اللي هو انكالايف؟ donc fight بين جيري بروهاسكا وانكالايف هي حاجة نجمو نشوفوها على الاخر شباب، وهي حاجة باهيه معناها. mais à part ça، pour le moment ننتظروا معناها شنو باش يصير في ال UFC. الاخبار بقدره ربي جاي تلقاو عند خوكم هادي كايم على الانستغرام وتيك توك واليوتيوب والامور هذيك الكل. وكهو شباب، يعني ليلة كانت صعيبة برشا، mais في نفس الوقت عملنا فيها برشا جو. ميرسي الناس الكل اللي حضروا معنا في ال live وجاوا تفرجوا وعاشوا معايا اجواء العيد ميلاد. merci beaucoup شباب. بالرسمي الليلة تعديت تحفونا على الاخر بحضور الناس اللي جات معنا وتفرجت وسيبورتيت، والناس اللي جات وتمنيت لي عيد ميلاد سعيد، وتفرجنا مع بعضنا في ال fight، que ce soit يحب جيري ولا يحب كارلوس البرغ، وما فما حد يحب كارلوس البرغ. يعني ميرسي للناس اللي جات وتفرجت، وميرسي للناس اللي قاعدة نتعرف عليها، وال community اللي قاعدة تكبر بشوية بشويه. النوامر قاعدين يكبروا، mais اللي اهم نوامر بالنسبة لي انا هو العباد ومعرفتي بالناس الباهيه و les conversations اللي قاعدين نعملوا فيهم que ce soit في les commentaires، que ce soit في ال privé، هذيك هو اللي بيه الفايده. donc voilà، merci بالحق الناس الكل مرة اخرى. نعرف قلت 300 مرة توا، اما راني ما نعرفش خويا نجاوب على البازيت هذوما وما نعرفش نحشم يعني في الامور هذيا. بالرسمي ميرسي من صميم اعماق قلبي. نحاولوا نرجعوا ال période هذيا les vidéos ولل rythme اللي كنا فيه قبل، نحاولوا نرجعوا لزوز ثلاثة فيديوهات minimum كل جمعه في كل chaîne، que ce soit كايم كومبا ولا كايم FC. وكهو شباب، قولوا لنا في les commentaires شنو هو الفيديو الجاي تحبوا، معناها شنو تحبوه الفيديو الجاي، واذا كان باش نعمل فيديو نتاع قصة حياة fighter، شكون ال fighter اللي تحب نعمل عليه قصة حياه؟ Normalement الفيديو الجاي باش يكون على جوش هوكيت وعلى معناها مش قصة حياة mais على ال fight الجديدة اللي تزادت في ال White House card. mais à part الفيديو هذاك، normalement نحاول نزيد نخدم فيديو اخر الجمعة هذيا زاده، كان ما خلطش ال maximum début الجمعة الجاية. donc قولوا لنا على شكون تحب نحكي وشنو المواضيع اللي تحبوا نحكيو فيهم. وكهو، ان شاء الله يطلع عجبكم الفيديو. عملوا طلع انستغرام، تيك توك، يوتيوب، كيك، الفايبر، جيميل، الامور هذيك الكل شباب. ملتقانا في الفايتوات وفي الفيديوهات الجايين. تحياتي الناس الكل، peace.